أهلا وسهلا، مرحبا يا أخي. حياك الله وبياك يا أخ. عفوا يا أخ، هل أنت طالب؟ نعم أنا طالب، وما مهنتك؟ أنا أيضا طالب في المدرسة الشرعية. في أي مدرسة تدرس؟ أدرس في مدرسة جامعة دار العلوم شكوال. وأين تدرس أنت؟ أنا أدرس في مدرسة جامعة دار العلوم شكوال. أين تقع مدرستك؟ تقع مدرستي في منطقة ممتاز آباد. في أي صف تدرس؟ أدرس في صف اللغة العربية للحفاظ. ماذا تتعلم يا أخ؟ أتعلم اللغة العربية. لماذا تتعلم اللغة العربية؟ أتعلم اللغة العربية لأفهم القرآن والحديث. وأنت لماذا تتعلم اللغة العربية؟ أتعلم العربية لأنها لغة القرآن ولغة نبينا صلى الله عليه وسلم ولغة أهل الجنة. لقد سررت بلقائك كثيرا. وأنا كذلك، إلى اللقاء. في أمان الله.